او شجعوا المغرب، ما تلحسوش الكابا لبرا. صاحبي راه هذوك الناس ما صالحينش صاحبي، كنقولها لكم. واش واحد السيد صاحبي دخلهم للدار، قالوا لا ما هزاتكش هاد اليد تهزك هاد اليد، دخلهم للدار في وسط ولادو، وكلهم شربهم. من جاو خرجوا، تعرف شا داروا في الفيديو؟ شا قالوا في الفيديو؟ قالوا حنا مع تبون. فهمت؟ راه une fois يقول لك حنا مع تبون، حنا مع النظام ديالنا، صافي السيد ما مستعرفش بالصحراء ديالك. وانت واحد القليل الجيران، دل القليل هذا ودل، حنا كنعرفوا غير المغرب، كنعرفوا غير المغرب من طنجه للقويره. اللي ما كيستعرفش بالصحراء المغربية ديالنا ما كنستعرفوش به. هادشي اللي كاين، هذا هو الواقع اللي كاين الاخوة. وبنادم يفهم والفاهم يفهم، فهمت؟ حنا راه ما كنعرفوا لا تونس لا Alger لا حتى شي حاجة، كنعرفوا غير المغرب، كنسيبورتيو غير المغرب. هادشي اللي كاين. راه كاع سيبورتيتهم نتايا، كاع شجعتهم انت، صحابك غادي يشجعوك، صحابك صاحبي راه غادي يشجعوك، راه ما غاديش يشجعوك هما صاحبي. راه une fois يديو شي كاس، راه une fois هادوك يديو كاع الكاس، يديوه في وسط المغرب، بالرب العالي تيبقاو يحشيو لك الهضرة. وحنا رانا كنعرفوا الاعلام ديالهم كي داير، اعلام يهودي يا صاحبي. وحنا اكثرية المغاربة راه ما كيحملوناش، غير باش نقولها لكم، والفاهم يفهم. ودير interdit بدوك الناس هادوك، انا قطعت بهم لياس، ça y est خويت الراس ديالي، كنعرف انا غير المغرب. هادشي اللي كاين. وتحياتي للرجال.